هذا الرجل الولي، فقال له هذا الكلام. ولا شك أن الأستاذ النورسي أيضا يقول نور. وأنا لماذا ذكرت هذا؟ ذكرت هذا لأن الأستاذ النورسي يقول السنة النبوية نور، وأنا أظن أنه يقصد به نور مجازي، نور مجازي. لكن عندما بعد قراءتي لهذه الكتاب، هذا الكتاب الإبريز، عرفت أنه الأولياء الصالحون لا يقولون بالنور المجازي، وإنما نور حقيقي يرون، نور حقيقي يرون، إضافة للنور الذي ينبعث من القلب. أما اقتراحكم هذا جميل جدا. ليس هذا فقط يا أخي، ليس هذا فقط، قراءة القرآن أيضا. نعم. قراءة الأتراك لا يعرفون القراءة العربية، حرموا يا أخي، صار من الثلاثينات إلى الآن. فهذا إشكال عجيب عندنا، لا يعرفون حروف القرآن. يعني يتعتع عندما يقرأ الآن الحمد وقل هو الله أحد، هذا صعب، هذا واحد. ثانيا، لابد من أن من يدرس الحديث يكون عالم ولي هذا، ليس كل كلام يعتبره حديث ضعيف والحديث لا. يعني هو لابد أن يكون في تركيا. أنا ذكرت هذا الأستاذ حذيفة لأنه هو قال أنا عندي علاقة مع واحد عنده شيء، فيفتحون هنا يعني مدرسة الحديث، ديوان الحديث، ما موجود في تركيا. في الإلهيات، هذا اللي شفته من الإلهيات، كل الإلهيات بيدرسوا الحديث. لا، ماذا يدرسون؟ تاريخ الحديث، ولا حديث ولا قرآن، تاريخ التفسير، تاريخ التفسير، ولا علم الكلام حقيقي، تاريخ علم الكلام، الفلسفة والمعتزلة، ماذا يعني مصيبة. اسمه الإسلام واسمه كذا لكنه فعله ماشي. فلهذا نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون، حتى ذكرت لي حذيفة تعالوا افتحوا فرق هنا من إشاعة العلوم أو من أي مدرسة يدرس حديث، يدرس تفسير بالأسلوب الذي هم يعرفون، لأن الأتراك ما يعرفون. أي تركي حتى بروفيسور مالهم اعتبرها إلى ما يتفكر، ما يعرف، لأنه العربية شيء يا أخي يحتاج إلى دراسة، وإلا يقرأ كتب مستشرقين وكذا. يعني اقتراح مقبول، لكنه لابد أن يكون إن شاء الله بمعاونة الهند إن شاء الله. ونسأل الله سبحانه وتعالى منكم يأتي واحد ويتفرغ لهذا العمل. نعم إن شاء الله. طلاب النور يكونون طلاب عندك واحد منكم واحد. نحن في وقتها في أيام الشباب مثلا قرأنا، أول ما قرأنا 40 نووية، حفظ 40 نووية، هذا شيء جميل. النصوص كلها واضحة وضرورية جدا وصحيحة، ما بها اختلاط، وحتى حفظونا بها. إنما على بالنيات بعدين أنا أقول لهم إلى آخره، أي تعرفوا هذا ما موجود في هذا، محرومين منها، محرومين. لكن إن شاء الله تدريجيا هذه الأمور يصير. نعم. بسم الله. نعم. الحمد لله، تعلمنا هنا كثير من الأشياء وعرفنا أشياء التي كنا جاهلين عنها، وخاصة شخصية الشريف النورسي رحمه الله تعالى. وهنا كثير أشياء لا يسمح الوقت لبيانها، ولكن أكثر شيء هو جديد بأن يتبع ويقلد هو نظام المباني النورية. يعيش فيها عدد كبير من الطلبة الذين الذين يتعلمون علوم مختلفة ويدرسون رسائل النور، وتنطبع على قلوبهم أفكار الشيخ بديع الزمان رحمه الله. وبعد أن تفرقوا وتخرجوا سيعملون فطريا موظفين عاملين في مجال مختلفة. فضروريا يعني تتسع فكر الشيخ بديع الزمان سعيد نورسي رحمه الله هكذا
وتتحقق أفكاره بحقيقة جلية هكذا. ولا تنتظروا، طالما أنتم عرفتوا رسائل النور لا تنتظروا شيء من تركيا. الأخ يقول لابد أن تتسع، ماشي كده، وتتسع منك. ابدأ بنفسك. ابدأ بنفسك وادرس بنفسك رسائل النور وعلم عائلتك وأطفالك. نحن نبدأ بأنفسنا إن شاء الله. أما يأتي واحد من تركيا والله يعلم ما موجود هذا. هذا انتهى. احنا الحمد لله بفضل الله صار عندكم معلومات جيدة عن رسائل النور وعربية تعرفون أحسن من عندنا، وكتب موجودة ستجي يأتيكم إن شاء الله. أنا أسماء العناوين اللي كتبها هو الأخ أشهد 16 واحد، هذا أرسلته إلى البريد، ومن هناك البريد سيأتيكم إن شاء الله. أما الأخوة الكوكوة، هذا أستاذ حذيفة قال أنا أعرف الأخ الموجود المسؤول عن دار النشر بارنا هناك في دلهي، وأنا إن شاء الله أتولى، فأنتم مع أخينا حذيفة إن شاء الله تعالى. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أطيل الكلام بل أقول طرفا منه. أخذنا دروسا وعبر في هذه الرحلة، أذكرها 3 نقاط. الأول في رسائل النور حقائق وحياة. الثاني أسلوب الشيخ عرض الحقائق تمثيليا، وهذا الطريق طريق السنة. الثالث إشاعة الدين وتبليغه مع رعاية ظروف الزمان وأحواله طريق الاعتدال، وعلى هذا السبيل سلك شيخنا رحمه الله. وعلى هذا نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يعني في الحقيقة الحمد لله استفدنا كثيرا بالنسبة للاجتماعات، وخاصة أعجبني كثيرا اجتماعات يعني عامة الناس، يعني في المدن كلها والقرى كلها، يعني يجتمعون الناس في مدرسة واحدة ويتفكرون. هناك علماء ومهندسون وأساتذة ودكاترة وعامة الناس ما شاء الله كلهم يجتمعون في مكان واحد ويقرؤون رسائل النور. هذا الشيء إن شاء الله كما أنا درست يعني في الفتن وكذا، أخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن آخر الزمان وعن أشراط الساعة، وكل منا ممكن يعني يعرف عن أشراط الساعة ما ظهر وما بطن، يعني أكثر أشراط الساعة قد ظهر، وهذا زمن الفتن. فالناس الشيطان بجيوشه قد أخذ الطريق وجلس في الطريق يسلب من الناس الإيمان، وهو على الطول يعني يباشر بجيوشه على القلوب، يعني هو يأخذ ويسرق من الناس الإيمان. هم لا يعرفون الناس، لكن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا. يعني نحن نرى هذا الزمان كيف الفتن انتشرت، فإن شاء الله بالاجتماعات هذه إن شاء الله الشباب يثبتون على الإيمان إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله، لأن هناك كلهم يجتمعون ويتفكرون ويقرؤون رسائل النور. هذا حقائق إيمانية على الطول، هو يباشر يعني على القلب، يعني يؤثر يعني على الطول يؤثر، يعني إن شاء الله هذا الشيء إن شاء الله ممكن يعني نستطيع أن نقول يعني هذا إذا داوموا عليها إن شاء الله يثبتون على الفتن، وإن شاء الله حتى إذا جاءت يعني مثل أمثال الجبال هؤلاء يثبتون على الإيمان، وإن شاء الله نسأل الله أن يوفقنا والجميع يعني أن نحقق هذا السؤال الذي يمكن أن يرد لذهن الإنسان: من أين يأتي تأثير رسائل؟ لماذا تؤثر رسائل؟ لماذا؟ يعني مثل ما تفضلت، مهندس بجنبه موجود عامل، موجود فلاح، وبجنبه موجود دكتور، بجنبه موجود بروفيسور، موجود طالب، موجود شاب، موجود شيخ. هكذا؟ كل الناس، طبقات الناس مختلفة، لكن الكل يشعر شيء
في قلبه، في روحه، في شيء جديد. فلماذا تؤثر؟ الأستاذ النمسي يشرح هذا، يقول سبب تأثير رسائل النور في هذه الظروف، في هذه الفتن العظيمة، سببها هو أنني ليس موجودا، أنني لا شيء، ويمسح نفسه. الحقيقة هي التي تتكلم. لا، الحقيقة هي التي تتكلم. أما سعيد فليس، قابليات سعيد موجودة، انتهى. فلهذا الأخوان الشباب الذين تجدونهم في المدارس يعني تعبوا مع أنفسهم، بدأوا بأنفسهم وتعبوا مع أنفسهم إلى أن جعلوها لا شيء، ليس فيها غرور، ليس فيها الغرور، ليس فيها هذا موجود. فلهذا الناس الآخرين يبقون أمام الحقيقة وليس أمام هذا الشخص. الشخص لا يكون عاجز، هذا سبب التأثير. نعم. التواضع انت رحمه الله سبحانه وتعالى. يا اخوان، نحن نعرف لا مؤثر في الكون الا الله. نعم. المؤثر الحقيقي هو الله. لان المؤثر الحقيقي هو الله. انت اذا تحب تتكلم بالميكروفون بافضل عربيه بنصارى وشعر وبيان، لكن اذا الله سبحانه وتعالى لا يريد ان يصل هذا الى قلب الفلاني لا يصير. فإذا الأمر طالما أنه بيد الله أولا وآخرا فنسلمه بيده. أنا أسعد أتكلم، لكن لست أتكلم لنفسي ولا لجماعتي ولا لا لا لا، الحق هذا هو الحق. فإن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون هكذا. نعم.